السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا محمد حسان ومعاكم فيديو جديد في القناة، وإن شاء الله الفيديو يعجبكم. وإن شاء الله هنبدأ سلسلة جديدة. في السلسلة دي هنتكلم عن مواضيع، عن نظريات ومؤامرات مش متأكدة ومتداولة وبعض الناس مصدقاها والبعض الآخر مش مصدقها. النهاردة هنتكلم عن موضوع مهم جدا وناس كتير اتكلمت عليه وناس كتير مؤمنة بالنظرية دي. النظرية بتقول إيه؟ في أوائل القرن العشرين كان منتشر في مصر موضوع تهريب المومياوات والجثث المحنطة لأمريكا الشمالية وأمريكا الجنوبية وأوروبا. وطبعا الموضوع ده أدى إلى تهريب عدد كبير من الجثث المحنطة. وقصتنا النهاردة هنتكلم عن إيه؟ هل لعنة الفراعنة موجودة؟ وهل هي السبب في غرق سفينة تيتانيك؟ في البداية انتشرت قصة أو نظرية، وقصتنا النهاردة هنتكلم فيها عن آمن رع. مين آمن رع؟ آمن رع دي كانت آلهة كبيرة في معبد الإله رع. طب إيه اللي حصل معاها وإيه اللي خلى الناس يقولوا إن هي السبب في غرق سفينة تيتانيك؟ أولا، هي ارتبطت بعدة حوادث كتير. أولها سنة 1910 كان في عالم آثار إنجليزي اسمه دوجلاس موراي، اتعرض عليه عرض مغري جدا بإن هو يشتري جثة محنطة مصرية بسعر صغير جدا. طبعا هو مع الإغراءات دي وإغراء السعر مقدرش إن هو يرفض التمن ده، وفعلا اشترى الموميا دي واشتراها من بائع أمريكي. طبعا هو استغرب إزاي جثة أو موميا تتباع بالسعر الصغير ده، وفعلا اشترى موميا من البائع الأمريكي بمبلغ مكون من 4 أصفار، ومضى على شيك بالسعر ده. بس الشيك ده ما اتصرفش خالص لأن البائع الأمريكي ده مات في نفس اليوم اللي خد فيه الشيك. ودي تعتبر أول حادثة نعرفها مع الموميا آمن رع. وبعد كده حصلت حوادث كتير، ومنها دوجلاس موراي اللي اشترى الموميا كان في رحلة صيد بالبرية، لكن الرحلة دي كانت آخر رحلة ليه. وفي أثناء الرحلة دي وهو بيصطاد، البندقية اللي بيصطاد بيها انفجرت فيه ومن غير أي سبب خالص. وقضى أسابيع وأسابيع كتيرة في المستشفى، الدكاترة بيحاولوا يعالجوه لكن من غير فايدة. في الآخر اضطروا إن هم يقطعوا دراعه. ودي أول حادثة تحصل مع دوغلاس موراي. ولكن بعد ما خرج من المستشفى عرف إن 2 من العمال اللي كانوا شايلين الموميا ماتوا في ظروف غامضة. وساعتها دوغلاس موراي حس بحاجة غريبة، إزاي كل الحوادث دي بدأت تحصل بعد ما اشتريت الموميا دي؟ وليه الموميا دي كانت بالسعر الرخيص ده؟ فحب يتخلص من الموميا دي بس ما كانش عارف يوديها فين. فصديق عرضت عليه إن هو ياخدها بس هو رفض لأن هي صديقته ما حبش يعرضها للفال النحس ده، لكن هي أصرت إن هي تاخدها فخدت الموميا. ولكن بعد أسبوعين والدتها ماتت وخطيبها سابها، فهي كمان حست إن في حاجة غلط وإن ليه دوجلاس موراي كان عايز يتخلص من الموميا دي. فقررت إن هي ترجع الموميا لدوجلاس موراي وهو يتصرف فيها تاني. لكن موراي حب يتخلص من الموميا دي ومش عايزة تقعد معاه لا يحصل له حاجة تانية، فقرر إن هو يهديها للمتحف البريطاني. ولكن الحوادث دي ما وقفتش عند كده. في المتحف البريطاني مات المسؤول أو عالم الآثار عن استلام الجثة دي، وبعدها على طول مات المسؤول عن المعروضات في المتحف برضه، وكمان الصحفي اللي كان بيصور الموميا مات أثناء تصويره هو كمان. فهنا حس المسؤولين عن المتحف بالخطر وإن إزاي برضه الحوادث الغامضة دي حصلت بعد ما استلموا الموميا دي. فاجتمعوا في اجتماع مغلق وسري وقرروا إن هم يدوا الموميا دي لمتحف في نيويورك. طب هيودوا الموميا دي إزاي لمتحف نيويورك؟ وإيه أأمن وسيلة إن هي توصل من غير حوادث؟ في الوقت ده كان في سفينة تايتانيك، واللي أطلق عليها اللي بنوها إن هي ضد الغرق خالص. فقرر المسؤولين عن المتحف إن هم يودوا الموميا على متن السفينة، ومن هنا تبدأ الحكاية. فعلا أثناء رحلة السفينة لنيويورك وأول رحلة ليها قامت السفينة خبطت في جبل تلج، وده اللي سبب غرقها. ولكن على متن السفينة قبل ما تغرق كان في واحد بيحكي عن الجثة وإزاي إن هي فالح نحس زي كل اللي بيملكها، اسمه ويليام ستيب. وده كان صديق دوجلاس موراي وكان عارف باللي بيحصل مع الموميا دي، وقعد يتبادر قصة عن الموميا دي واللي بيحصل معاها مع الناس أو أصدقائه اللي كانوا معاها على السفينة. ولكن لما السفينة غرقت كان في عدد من الناجين، والناجين دول اتأكدوا إن كان في تابوت في المية بعد ما السفينة غرقت، وعشان كده القصة دي بدأت توصل أو تنتشر أكتر وأكتر. لكن هل لعنة الفراعنة حقيقية فعلا؟ العقل والمنطق بيقول إن هو لأ، وإن لعنة الفراعنة هي كانت عبارة عن نباتات سامة أو غازات بيحطها الفراعنة في الأرض عشان لو حد من اللصوص حب يقتحم المقبرة يموت، مش أكتر. وده اللي أكده كتير من العلماء وكتير من الباحثين. لكن مع القصة دي هل أنت بتصدق إن لعنة الفراعنة موجودة؟ سيبونا رأيكم تحت في الكومنتات، ولو عجبكم الفيديو متنسوش لايك وشير وسبسكرايب. وهنا نكون وصلنا لنهاية الفيديو، أتمنى يكون عجبكم، والسلام عليكم ورحمة الله.